وتوبة قبل الموت. اللهم ارحمنا عند الموت يا أرحم الراحمين يا أجود الأجودين. اللهم اغفر لنا ظلمنا وذنوبنا. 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 اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم قلت وقولك الحق إن رحمتي سبقت غضبي. اللهم ارحمنا برحمتك التي سبقت على غضبك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تغلق الأبواب مساجدك بذنوبنا. اللهم لا تغلق الأبواب بذنوبنا. اللهم ارحمنا يا رحمن. اللهم ارحمنا يا رحمن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم نسألك عفوا في الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما يا كاشف الغموم ويا فارج الهموم. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين عن بابك يا رحمن الدنيا والآخرة. رحمتك أوسع من ذنوبنا. رحمتك أوسع من ذنوبنا. رحمتك أوسع من ذنوبنا. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم ارحمنا برحمتك يا غفار المذنبين. يا غفار المذنبين. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار. اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين. اللهم طهر بلادنا من الوباء والبلاء. اللهم طهر بلادنا من الوباء والبلاء. اللهم انا نعوذ بك من الوباء والبلاء والشدائد والمحن يا ارحم الراحمين. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إننا نرجو رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك
أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم تقبل دعاءنا وتب علينا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا. اللهم لا تغلق الأبواب مساجدك بذنوبنا، اللهم لا تغلق علينا أبواب مساجدك بذنوبنا، اللهم لا تغلق علينا أبواب مساجدك بذنوبنا. عصيناك في الخلوات، عصيناك في الغدرات. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اغفر ذنوبنا يا رحمن الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعاءنا في حقنا وفي حق المسلمين. اللهم تقبل دعاءنا في حقنا وفي حق المسلمين. اللهم تقبل دعاءنا في حقنا وفي حق المستضعفين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم أيها ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.